اسامه ندخل. امشي امشي، خش ادخل. باقلك بركة، باقلك. امشي قلت لك. باقلك بركة، مركب لي مينوط هو. هو هنا سيادة الضبط. قول لي سمعت. encore انت. ماشي يا سيدي، والله الشاف اخويا اقسم بالله. ما تقوليش الهضرة تاعك هذيك. يوصلوك المحال، على بالك شيح لي ريق، وربي يشيح لي ريق ما شاء الله. مازلتي بالهضره هذيك، جاك البلايا غافل، جاك البلايا غافل. الضبط اخويا لعب بداو معمره، كيف هذيك اللحن يدخلني قدام انا ناكل حريقه ونروح نبت، يجي واحد كيما هذا. اسمع انت قول لي برك. باه ضربتيه هذاك السيد؟ ضربته بالا. يا لطيف، بالا خلاص. يا مش هكاكا، درك عيط لي بعد الدقس يقضي ليا. عيط لي قال لي يا بابا كاين واحد زين هان وندري، قال له تفاح الغربة. ياك انت تعيط صح، انت وليك تعيط ديما في ال quartier. يا نسيت ال portable، قلت له واش هي تفاح الغربة normal. جاني للدار نلقى فيهم زبصلاته. واه زوز كعبة بصل. ايه هو كيما نقولوا يشكر في سلعته. ورحت انا باه ندير réclamation، لقيت معلق ardoise سلعتي لا تباع ولا تورد. بس عيب ما نكذبش عليك، انا راني بحسن النية رحت réclamation. رحت بحسن النية انا réclamation، كي قلقني لتما ما كنتش حنضرب. تحاسبوا انتم على حسن النية ولا لا؟ ياك ضربتيه بالا ولا حسن النية تاعك؟ يعني لقيت balayeur لتما قد بالي، كي قلقني بعد هزيت البالا جبت معاه direct تاع بالك sans voir. انت يجيك البلايا غافل. gladiateur وليتي راهو. يا ضبط اخويا تفاح الغربي كلحني انايا، الزباصات حسبوني ب 65000. انت تاني مغفل. يقول لي جيت قلت له الزباصات، قال لي راني نبيع الاسم انا. مغفل. اسم تفاح الغربة يبيع الاسم. هات روحك، هات روحك، ما تهضرش بيدك برك، هات روحك، يديك وراك. يديك وراك. باش شاف القانون ونعرفوه يعرفنا ونحبس كيما الدار ونهضر معاك. يا تضرب تضرب تتحل تضرب تضرب الكمبه. روح ديها، روح ديها. اديني للنيابه.